السلام عليكم خاوتي، يلا livraison. شنو اليوم؟ اثنين. هاني lundi. الله يكتب لك lundi يا اخو. اليوم lundi خوتي، رانا اثنين، راهي الساعة 5. هادي غادي la livraison خاوتي. طاكيني هادي كاين بزاف، فيها بزاف طاكيني خاوتي. هادي كاع la livraison خوتي. مثلا la livraison خوتي تواصل معنا انستغرام. انستغرام. ها. انستغرام. انستغرام، واتساب خوتي. ها هادي كاع تعطيك. هادي واش هادي؟ طاكيني. هادي كاع شوف فيها كاع طاكيني طاكيني. هاليك خاوتي سيرجيو طاكيني. وشنو هادي؟ سروال. وشنو هادي؟ طاكيني. وشنو هادي؟ طاكيني ورجله خاطيني. طاكيني هاليك سيرجيو طاكيني رجله خاطيني. حمودي هذه basket. Basket، زوج casquettes. وشنو؟ زوج حبات طاكيني ورجله خاطيني. زاد. حمودي les ولاية عندك 02 عندك. 02 17 12 30 29 30 10 سطيف ويا بلادي يا خويا طيبي les hommes وهرايدي عند دفله. وشنو 20 25 قسنطينه. وشنو 04 جلفه 04؟ 04 امبواقي. مبواقي 03. الغواط. الغواط. جلفة. جلفه. شلاف. و 17 باتنا. جلفة. 17 جلفه يعني بابنا ماشي كاع ليه. هاملي خالتي مرحبا بكم. هاليك 23. وشنو 23 بالعباس؟ 23 عنابة. عنابة. لا لا، عنابة 23 عنابة. حكم كاع في الاخ خوتي ما تردوا خدوه ديكم la numéro تاع la livraison. La livraison تواصلوا معنا انستغرام، تحرك للدار la commande تاعك. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. Les hommes والرجال راهم يجدوا في les commandes، ربي يحفظهم.